احنا بندور على حفات لقيناها هون يا حيدر ثابت. ابتعد عنا شوي هيك لهناك، خلينا ندور. الفطور. حازم وين تونا لقينا واحد هناك. اول شيء تعال صور لي هذول الصغار، شايفهم؟ هذول الصغار شايفهم؟ هذول. هسه هذول بدنا نطولهم. بسم الله. نلعب المي. معليش نغسلهن. صورهن هون. شايف هذول فطورة صغار مقبولات كبداية. في كمان حازم لقى قدام شوي هون. ايوه ايوه هذا شفتوا؟ ايوه هذا بنقول بيو هيك. واحد كبير ضخم. ضخم هذا؟ اي. لا مش ضخم. هذا اسمه. هذا كمان واحد صوروا هيك بنحطه هون. في واحد كمان من جاي منه. في هون ايه، في هون مجموعة. قرب شوي هضاك، شايف المجموعة هاي؟ اوه هاي مجموعة عائلة واخوة. هسه طبعا نقطفها. ما تحط ما هذول اثنين شايفين؟ تمام. هذا واحد صورته. هلا عندنا هذول. بس تروح عنا بعيد. نصور لي هذول. okay. صور لي هاي الدفعة. دفعة رائعة. ظاهر الفطر رز عمود. هذا شو رايك نخليه؟ خليه بعدين. خليه يلا مشان يكبر نرجع له بعد كم يوم. هذا واحد هون تعال سابق. وين؟ هذا شايفه وين متخبي؟ اي والله فطر ما لاحظناها وش بس هسه شفناه. هذا واحد كمان مخبي علينا. تمام. هو كاين مخبي عنه. اي بنحطه هون. الصيادين مخبيين علينا. ها هو. ايوه هذول الصورة. صح. هاي مجموعة كمان. أول شي هذا. وين في مليان؟ اي يا ابوي. شايف هذول؟ wow. جيب الكيس يا حازم. صور الكيس يا ثابت. صور الكيس هون. على الكيس، بسم الله. هذا كمان واحد هون. الضاك صغار لبكرة. خليه انت يكبرن هذول، او خليهن كبار برجع بطلع. هذا هون.